ميري ميرسي لأنك جيتي معي اليوم. ليش عم تشكريني يا حبيبتي؟ ما انت وهيلينا مثل ولادي عن جد. وكمان شو بدها تعمل محامية شاطرة وصاحبة مخيم صيفي من دون برينيسة حتى تساعدها لبيتها؟ كيفو البيبي؟ بيبي؟ ماني شايف بيبي، شايف هون دليتي. شو؟ كنت عارف حبيبتي، كنت عارف عطول، كنت قلك انهم دليتي. شفت سيزار؟ شفت حبيبي؟ ما ناقصنا بقى غير خمسة حتى نعمل فريق بيسبول. أي. حبيبي انت منيح؟ ايه حياتي انا منيح. ايه حياتي، رح يصير عنا ثلاثة أولاد بعد. مش سقتيلي؟ إنغراسيا؟ معقول هيدا أنت؟ إيه طبعاً هيدي أنا، ليش مين ناطرة؟ كنتي ناطرة غيري؟ إيه هيدا أنت إنغراسيا، هيدا أنت. ما تدقريني بس أنا حابة إنه رح خبر بقية لحظة صغيرة. لوين رايحة؟ يا هبلي أبونا، شو عم يصير مع إنكرناسيون؟ ما بعرف، بتصور إنه موترة شوي، موترة يمكن لأنها عم تفكر بإنغراسيا وفاليريا، هيك شي. مش هي وحدة. طيب وبعدين أنت لشو جيتي؟ هيدي معلومة سرية لازم تعرفي شو تعني حبيبتي. أنا عرفت، انت جيتي وراي انا، ما هيك؟ لانه هلا صار وقتي. اي الست المحترمه بعتين وراها، يمكن حدا من عيلتها حابب يشوفها. حاجتك هبل انكرناسيون. بس انت ما رح تقولي لي السبب لشو جيتي. سكتي وتعلمي انه كل شي بينتهي بس لما كل شي ببلش. أنا ما عم بفهمك إنغراسيا. وكيف رح تفهمي؟ إذا أنت ما بتسكتي ما رح تفهمي. كنت حابة أسافر معك بس حياتي رح أشتاق لك كثير. شوفك الله معك. وفقان كثير سلمين عليك. وأنا كمان ما رح تبقى لحالك أبدا. لا حبيبتي، مع كل الشغل يلي ناطرني بالجواكامول ما راح افضحك براسي ابدا. بطمني. كمان انت بس كتير وانتبهي لي على حالك وما تخافي، انا بنتبه على البابا. ايوه ميراندا، شو هيدا؟ يا بنت شو بكي؟ وين كنتي لما نحن كنا اصحاب ومتفقين؟ شو القصه؟ كانه رح نصير اخوات عن جد. عشني ما تتركيني لحالي بالمسابقه. ايه لا شقيه، صدقني قسم الكشافه. يلا بسرعه قبل ما نتاخر. باي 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 حياتي. تشاو باي. انتبهوا. حبك هيلينا. يلا تأخرنا. يلا حياتي، ما بدنا نتأخر على الطيارة. يلا عشلو. أبونا كيف صحتك منيحة؟ لا أكيد كنا ناطرينكم، معقول نعمل هذا الشيء؟ وجدو وديانيرا. بصراحة بطة ما قدرت تجي معنا لأنه بتعرف كيف هو وضعه، ما هيك؟ وبما أنه صارت بشهر الأخير الدكتور منع من السفر. وصلنا مأخرين بسبب ناس بيقولوا أنه بيعرفوا يقروا الخريطة، بس طبعا هيدا الشيء كذب. شو قصتك يا ياردو؟ شو بيك لوكاس؟ بصراحة أنت كنت سيئ على 180 وما انتبهت تفرق من مطرح ما كان لازم تفرق. إيه طبعا حبيبتي، لأنه أنت قلتي هو بيعرف الطريق لأنه إجا لهون كذا مرة، لهيك أنا اضطريت طلع السنارة حتى أسأل المكتب. وبعدين أنت كمان رح بتحط الحق علي
شو هاي؟ اوكي اوكي اوكي، المهم صرتي هون. هلا رح نحط حجر الاساس لمستشفى انغراسيا روميرو. هيدا المهم. حلو ابونا. ابونا يعني هون هون كان الميلاجرو؟ هون مطرح ما فتحت فاليريا كشك الفطاير؟ عم تحكي عن جد؟ هون بالذات، هون بالضبط. حلو حلو. أبونا عن جد أنا بتصور إنه الاسم ضابط كتير، لأني حس كأنه في شي مفاجأة جديدة جاية على الطريق. مش هيك كوروموتو؟ إيه أكيد فاليريا أكيد. لمين رح تعيط بالأول؟ فاليريا؟ أخيرا يا حلوة. كيف حالك؟ اشتقت لك كثير أخان يا حبيبتي. جيتي من أوروبا؟ كوروموتو ناتالي. بالإذن. تعي امشي. أنت رجعتي؟ إيه أنا رجعت ميغيل. Puedo arreglar un sentimiento que me duele el alma. شايفي شو بتتعلمي بس تضلك ساكتي يا انكرناسيون. كتر خيرك يا الله. بشكرك بشكرك. بعد كل اللي صار معي بدي بلش حياة جديدة. كاسك. جرد وعجل شوي. جيب شنطة الإسعافات الأولية بسرعة لهون. أنت شو اسمك؟ فيكتوريا. هيدا هو اسمي فيكتوريا. هيدي الشنطة حطها هناك. إنغراسيا؟ لا حبيبي، فيكتوريا. أعملي معروف وقفي وقفي شوي مادموزيل. يلا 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 مين على مهلكم؟ روحوا العبوا بس انتبهوا من المي منيح. يلا انتبهوا. تركيون ما شايفتيهم مبسوطين؟ بلا بس هي كلمة واحدة بس. حابب اني ارجع حاول مرة تاني. بالشهر الجاي بدي اياه يكون نظيف. بدي كل شي نظيف. خذ اشتري ورق. حاضر مدام. Thank you.
اللي كم موتة بعد مخبيلي إيلوي، كم جرح بده يضل مفتوح من الماضي إلي. عن جد أنا كتير تعبت، كمان تعبت من الحريق ومن كوني شعلة. إلي مين طلب إني سامحه بحياتي؟ إيلوي، أي سماح ممكن إنه يشفيني؟ إلي إيلوي، أنا بحاجة لهالشي حتى أقدر كمل، حتى أقدر استمر. كل شيء تمام مدام. كتير منيح دلقاديتو. إذا بتريدي وقفي. لوين رايحين مدام؟ عالبيت ودني، عالبيت. Suele ser perfecto, a veces necesitas un segundo intento. Sé que te di muy poco y de eso me arrepiento, pero puedo arreglarlo en un segundo intento. Porque me duele el alma y ya no tengo calma, porque ya no concibo vivir si no es contigo. Ser mejor, no voy a cometer otra vez el error de dejarte sola y descuidarte, amor, porque sin ti mi mundo es una perdición. En mi segundo intento voy a ser mejor, no voy a cometer.